شوفوا هذا كاتب لي مشكلتي اني شاطر بس ما اقرا. يا اخي التفاح الصغير رهيب، بلا زحمة شلون انت شاطر بس ما تقرا؟ اريد واحد يفهمني، واحد بيكم يفهمني شلون. ها قصدك ذكي بس ما تقرا. شوف اني من كنت بقدك كنت نفسك، وكنت ما احب اقرا، بس كانت امي من يجونا خطار ويشوفوني يقولوا لي حبيبي وين وصلت بالدراسة؟ بيا صف صرت؟ فكنت اقول لهم اني بالثاني متوسط، فيقولوا لي معقولة بعدك ما ناجح؟ فكانت امي تجاوبهم تقول لهم لا ترى هو ذكي بس ما يقرا. من كنت اسمع هاي العبارة كنت اشوف روحي فد شي مال اني ذكي بس ما اقرا، احس نفسي مميز عن البقية. يابا فانت حضرة جنابك متاثر بوالدتك، واكو مقولة تقول القرد بعين امه غزال، فاكيد تشوفك ذكي وسبع واجمل واحد بالصالة.